Hello everyone, salam alaikum, Inch'Allah vous allez bien. Donc cette vidéo حبيت نديرها. Je suis désolée pour la qualité du son parce que هاد الخطرة apparemment نسيت واحد الكابل لازم يتربط بالميكرو تاعي. على كل حال حتى نشري واحد جديد. دونك اليوم حبيت نهضر على ان سوجي كي تري امبورطون. هضرتني عليه، عطات لي ليدي وحده في انستغرام قالت لي على ما تهضرش على alternatives food alternatives. في هاد لا فيديو جو فيغ ان بتي ريزومي، داكور، ان بتي ريزومي اللي راح يعطيكم المعلومات اللازمه اللي تسحقوهم باش تبداو فوتر افونتور هاديه نتاع تسقموا من الاكل نتاعكم ولا تسقموا من الدايت ديالكم. on va commencer par الحاجه الاولى اللي هي لو سكر. كامل ولفنا بالسكر، كامل ملي كبرنا حنا صغار ناكلو السكر، كسوا في الحليب، كسوا في لي غاتو وما الى ذلك. السكر موجود في حياتنا حبينا ولا كرهنا ملي حنا صغار. ما بكري بيان سور ما كانش عندنا هذاك الوعي كيما دوكا، يافي با انترنت، يافي با اكسي على دوكيومونطاسيون كيما دوكا الحمد لله لانفورماسيون راهي كاينه، لا كومونيكاسيون مع الانترناسيونال لي سيانتيفيك ولا لي شيرشور راهي كاينه الحمد لله. Donc we are lucky to have this. On a un petit peu de chance d'avoir ceci. Donc لو سكر جو في با ندخل في ديتاي نقول لكم السكر ماشي مليح، يطلع الانسولين، يدير الامراض، يدير لوبيزيتي، يساهم في الكانسير، انا كامل نعرفوا هذه. مي باغ كونطخ اون تروف توجور ديفيسيل انو نتخلاو عليه ولا ما ناكلوش. ناكلو لي كلاص برا، ناكلو لي كريب، ناكلو لي غاتو، ناكلو الميلفوي، ناكلو الكرواسون وما الى ذلك من لي ديفيرونت سكروري اللي داخل، ولا الباستريز ولا لا باتيسري اللي داخله فيها لو سكر بيان سور كوم اليمون اسونسيال. ما كاش السكر ما راحش تاكلها. السكر كما قلت لكم سي حاجه اللي تخلينا ندمنوا الحاجه هذيك، نولوا مدمنين باردون، ما نقدروش نتخلاو عليها. لا بروف اسكو ما تقدرش بور لي بيرسون اللي ياكلوا السكر في حياتهم، اسكو ما تقدرش ما تاكلش هاد الحاجه اللي موالفها تولي تخمم فيها ديما. دونك هذا هو الادمان اللي ما يقولناش عليه. الناس بكري الا تشفاوش سي با كون جو مابيل بلو لا دات خرجنا على السكر والزيت كيطلعوا في سميتهم باش تعرفوا بلي السكر اتس ا فيري امبورطنت بارت اوف اور لايف. من بكري ما كناش نعرفوا، مي دوكا انا نعرفوا، عندنا الوعي هذاك، وعلى بالنا باللي السكر ماشي مليح بيان سور. على بالنا باللي لو فات كو راك تاكل دوكا السكر، نقولها دائما هاد لا ميتافور هاديه سي اون فاكتور اللي راح تدفعها بلو تار، كابابل دون 2 ans، كابابل دون 5 ans، كابابل دون 10 ans 20 ans. كل واحد والكور تاعو، كيف كل واحد لا جينيتيك تاعو ولا الابيجينيتكس نتاعو، ميم لا جينيتيك تاعو تدخل و تدفع لا فاكتور تو و تار. دونك بور لي التيرناتيف كنت حطيت ريسامون اون ستوري سور انستغرام لي ديفيرونس التيرناتيف. كان التيرناتيف بداو يبانو شويه بشويه. قبل هاد الشيء كنا نمدو للديابيتيك البديل نتاع السكر الابيض هي الاسبارتام. بكري ما كناش عارفين بلي يافي با دي ريشيرش كيديز بلي ماهوش مليح وكذا، يخرب في الميكروبيوم تاع الميكروبيوم تاعك ايتو. مي دوكا ولينا نعرفو. دونك الاسبارتام ولا في ليست نوار ولا ذا وورست، حاجه ماشي مليحه. لو دوزيام هي السكرالوز، السكرالوز ولا الفركتوز تاني. كانوا كاع ابشع السكريات. مي مالوغوزمون مازال نلقاو دوكا الفركتوز شكاير قد ما هكا يتباعوا سور في لي فارماسي، كاريمون في لي فارماسي. الحمد لله انا جو لو فون با، جو لو فوندري جامي باسكو على بالي بلي اي تري دونجورو. جو بوز درت فيديو عليها، الا تشفاو عليها جي في اون فيديو تلقاوها في لا ديسكريبسيون ولا تلقاوها فوق هنا. راح شوفوا لو ليان باش تعرفوا الفركتوز علاش خطير تاني. كيفو با تشريوه ميم الا تعرفوا واحد ديابيتيك ويشرب هاد الفركتوز، قولوا يا عمو حبس ولا يا عمتي ولا يا اختي ولا whatever، لو حبس it's not good for you. كانت من بعد طلعوا شويه كاين اللي راهم موان غراف، مي دو بريفيرونس il faut pas en abuser. تاع نفحه تنفح لك تشريهم ولا تطيب بيهم. عندك زوج، عندك الاريتريول وعندك الستيفيا. هذوما ils sont maintenant disponibles، pas beaucoup l'érythriol mais stevia اللي بلو ديسپونيبل تلقاوه في لي فارماسي. يتباع دي باكي، كان دي باكي صغار هذوك يديروا 380,000، ولا الباكي كبير تاع لي كاتو يدير في السبعينات جو مغابل با دو بري. هذوما سي دي التيرناتيف نتاع السكر، تقدروا طيبوا بهم لي غاتو، تقدروا تخدموا بهم حوايج. مي بيان سور il faut pas n'abuser، ça reste du sucre، ça يمد لك هذيك لا ستيمولاسيون هذيك المخك باللي حاجه حلوه.
essayez تولفوا رواحكم بلا سكر au fur et à mesure. مانيش حابه نطول في هاد لا فيديو مي جيساي مون ميو باش تفهموا لي زالتيرناتيف. دوزيام شوز هي الزيوت. الزيوت النباتيه هذوما كارثه عظمى حضر عرفها التاريخ. يا توت اون هيستوريك تاع الزيت كيفاش يزون بو يدخلوه في حياتنا ويقنعونا باللي هو حاجه مليحه الوغ كو نون. لي زويل فيجيتو هذوما لي زويل فيجيتال يديروا لوكسيداسيون في الكور نتاعنا، يفسدوا تمتم، فيهم اوميغا 6 اكثر من الاوميغا 3. مانيش نقول لك باللي اوميغا 6 ماهوش مهم، اوميغا 6 مهم، مي الريشيو ولا البورسونتاج تاع اوميغا 6 اوميغا 3 مهم. ما لازمش يكون اوميغا 6 اكثر من اوميغا 3 باسكو الاوميغا 6 راح يحتل على كاع الحوايج اللي يسحقهم اوميغا 3 باش يدخل في الجسم تاعنا. دونك ما نقدروا نديروا به والو الاوميغا 3 هذاك، راح يتسبب لنا في الالتهابات ولا لي ديفيرونت كاسكاد دوكسيداسيون اللي يجي موراها من الالتهابات. نانا ما راحش ندخل لكم في ديفيرون ديتاي. وشنو هما لي زالتيرناتيف نتاع الزيوت النباتيه؟ كي نقول لكم زيوت نباتيه مانيش نهضر على هاد الزوج، مانيش نهضر على زيت الزيتون، مانيش نهضر على الويل دو كوكو. ويل دو كوكو لي زالتيرناتيف تاع الزيوت هذوما عندكم 3 ولا 4، جو دير 4. اول حاجه زيت الزيتون. زيت الزيتون البروبليم انه انا شخصيا لا افضل الطبخ به، ما نطيبش به اون سي جامي. لو تانيك اوكسيدابل يخي فيه تحلوه شويه يقدر يتوكسيدا. دونك فو فار تري اتونسيون عند باسكو سي مونو انساتوريتد، عنده اون ما عندوش لي ليزون هذوك، دونك يقدر يتوكسيدا فاسيلمون. عندكم الويل دو كوكو. الويل دو كوكو اللي تقدروا طيبوا به. كي نقول لكم طيبوا به انا ماشي نقول لكم عمروها، ولا ويل دو كوكو غالي يدير 70,000 80,000 ما باليش اكزاكتومون، انا ندير 80,000 يدور في هذوك شويه. ماشي نقول لكم عمروا، سي فو، ما لازمش نعمروا ماكلتنا بالزيت. بتيت كويير كافي سا سوفي باش تزيد لك الحاجه. وميم سي ما عندكش، الا راك طيب ولا راكي طيبي باللحم، اللحم هذاك الشحمه اللي فيه كافيه انك تزيد لك حاجه. دونك اون با بيزون دو فيل فيجيتال. ما راحش نهضر على لو فات تاع لي فريت وكذا، انا مانيش هنا نهضر لكم على لي فريت، كامل تعرفوا لي فريت ماشي مليح. دونك بور موا سي كالكو شوز داكي، مانيش نقول ما نقدرش نعيش بلا فريت. ما تقدرش تعيشي بلا فريت، اشري اير فراير. اير فراير هذاك يجي يقلي لك افا، يطيب لك لي فريت بالهواء السخون. دونك اشرو الاير فراير الى ديسپونيبل، روحوا للحميس تلقاوه الى دو بلوس اون بلو ديسپونيبل، ما تقدروش تتخلاو على لي فريت. هذه دوزيام اون نوتر التيرناتيف. واش قلنا الويل دو كوكو، عندنا زيت الزيتون، عندكم الزبده الطبيعيه. الزبده تلقاوها لي دو بلوس اون بلو ديسپونيبل، ان بتي بو شير، تدور في الربعينات هذاك شويه، مي صافي با دير تعمرها زبده في الماكله تاعك. بتيت كويير سا سوفي، وباطا زبده تكفيك 2 سمان كاريمون، الا تعرف كيفاش تستعملها تكفيك 2 سمان. troisièmement ولا رابع حاجه هي الشحوم تاع الحيوانات. كامل نخافوا منها بكري وكذا، ونقول كوليسترول وما الى ذاك. كوليسترول ني با دونجورو، السكر لي دونجورو. الشحوم تاع الحيوانات تقدروا طيبوا بهم، تجيبوا حبه راهي في كونجيلاتور، تقسموا شويه وتحطوها في الماكله تاعكم، تبننها وتعطي لها ان غو مليح، وثاني كتزيد لكم كيما يلزم الحال. ثالث حاجه ولا خامس حاجه هي غي ولا نقول لهم السمن، مي كونديسيون يفو افوار سمن طبيعي. سي ديفيسيل دو لافوار، انا جامي ما لقيتو هنا في دارنا راست وانا نسكن، مي الى نتوما تعرفوا ناس يخدموا السمن بطريقه طبيعيه، ثانيك حاجه التيرناتيف نتاع الزيوت النباتيه اللي يرحم والديكم حبسوهم. سي بلو دونجوز. ان ديتاي لازم تعرفوه، هو كاين منتال موديل نسموه لي 80 20. جو 80 يعني 20% من الحوايج ديالهم تقدر يعطيك 80% من النتائج. دوكا كي تحبسوا هذوما الزيوت النباتيه والسكر ديجا هذوما 20% ماهوش بزاف، يعطوكم 80% من النتائج في الصحه نتاعكم. سي ديجا امبورطون لو فات كتحبسوا هذوما الزوج كي سون نقولهم كي سون تري دونجورو. ماتنون راح تقولي كيفاش what about لي بات الخبز تو. انا جو تروف كو سي pour moi personnellement حوايج inutile parce que اللي يجيو من الفرينه البيضاء ديجا يسون كشغل مبيضينهم، يديروا ان بروسيدي تاع التبييض، وهذاك التبييض يقضي لك على كامل لي زيليمون تاعو ولي مينيرو لي فيتامين. دونك كانك راك تاكل في الفيد. الخبز تجوز بيك تاكل في الفيد، ما عنده حتى فايده، يطلع لك الانسولين، ما يشبعكش.
وتجوع ديريكتومون ومن بعد باسكو سي ان كارب، سي دي زيدرات دو كربون، سي دي سكر راحين يطلعوا لك الانسولين، ما عندهم حتى فايده في الجسم تاعكم. لي فارين كومبليت ويقول لك سي اون التيرناتيف، انا شوي با اون غروند فان دو فارين كومبليت، على جال اللي غلاف هذاك تاع لا فارين هذيك ولا لو بلي هذاك معمر لاكتينز. وكنت هضرت على لي لاكتينز في حلقه من الحلقات تاعي تاع بودكاست رشا بودكاست، ضربوا عليه طله. لي لاكتينز هذوما ما راحش نقول لك يضرك انت ولا انتيا اللي ما عندكش الرجي وكذا، مي كابابل يضرك في الفيتور. لاكومولاسيون نتاع اللاكتينز وليفي تاعو وفي الجسم نتاعك، والجلوتين نون بارلون با دو جلوتين، اللي الاثر نتاعهم يبانوا الون تيرم الى انت ولا انت انسانه ما عندكش دوكا الرجي، مي مع الوقت راح يكون عندك وما تفهميش ميم با منين. باغ لي جون ساكن عندهم الرجي من الاخر هذوك يزيدوا يضروهم. وشنو هما لي زالتيرناتيف نتاع الفارينات عندكم؟ الا يهمك الكارب ولا ما يهمكش الكارب؟ الا يهمكش ما يهمكش الكاربس، عندكم لي فارين دو بوا شيش، بصح ميك شور بلي سي دو لا فري. الفارين دو بوا شيش فري ماهمش مخلطينها مع المايس. انا ضد المايس باعلى درجاته، على خاطر المايس جي ام او، يعني خاربين فيه جينيا، وانا ضده. هو ثاني ولا ثالث واحد خاربين فيه جينيا، ثالث جو بونس بعد لو بلي والصوجا. دونت يوز ات، اتس نوت جود فور يو من الاخر. l'alternative la poudre de pois chiche عندك ولا la farine de pois chiche. لا فارين تاع نواه كوكو ما فيهاش لي كاربس، دونك سي اون التيرناتيف الناس اللي حابين يكونوا لو كارب. عندك لا فارين دو ري، لا فارين دو ري فيها الكاربس، دونك سي اون التيرناتيف. عندك لا فارين داموند اللي مالوروزمون اني با ديسپونيبل هنا، ميم سي راهي ديسپونيبل سي تري شير، اللوز عندنا غالي الله غالب وانا با اكسس، مي تقدر تي بو تو بيرميت ساعه ديري ان غاتو ولا دير ان غاتو بلا فارين داموند، سي تري بون وسا فو الكو. اي ماشي لازم تاكل ديما الكاتوات، كي كاين دي زالتيرناتيف تخدمهم دي بانكيك، تخدمهم كي سون لو كارب. كنت درت دي روسيت بزاف في لاشين انستغرام تاعي، دي بانكيكس اللي ما فيهمش طرف، مخدمين غير بالبيض، مخدومين غير بالبيض شويه بنان شويه هكاك، سيرتيفيكات بانكيكس الله الله شابين وكذا، مخدومين بلا فرينه بلا والو. تقدر تخدم دي بانكيكس تجوز بيان. اون بليس هذوك لي بانكيكس مخدومين بالبيض ثقال، ما حش يطلع لك السكر، enfin ما حش يطلع لك الانسولين، ويخلوك تشبع. هذوما لي زالتيرناتيف. الناس يقولوا انا واش ناكل، انا ما نشبعش، ولا راني كي تولي تاكل مسقم، كي تولي تاكل كوريكتومون ما توليش تاكل بزاف، يعني تشبع تمتم وتكتفي بهذاك التمتم وكافي ليك باش تو ساتيسفي لي بوزوان نوتريسيونيل نتاعك، ولا واش لازم لك من تغذيه في النهار نتاعك. كاين ناس ما يقدروا يلحقوا ياكلوا مرتين ولا مره في النهار الا ياكلوا مليح. لي ريجيم سيتوجين ولا الكيتو يخليك تاكل تقريبا زوج. انا كي كنت دايره كيتو في العام اللي فات كنت كاريمون ناكل مرتين، وبالسيف ممكن نروح مرتين باسكو كنت نشبع كاريمون. الاكل تاعي اللي فيه العناصر اللازمه يسحقهم لو كارب ما نسحق ناكل مرتين. دونك كي تنقصوا هاد الحوايج وديروا تبدلوا في هاد الحوايج راكم رايحين تسكموا من احساس الشبع عندك، ما توليش تاكل بزاف، ما توليش تكونسومي بزاف. دونك هذوما لي ديفيرونت التيرناتيف. جي في ان بتي ريزومي. الا عندكم دي كيسيون خليهم لي في لي كومونتير نجاوب عليهم، ولا سور انستغرام بعثوا لي ميساج بريفي باش نقدر نجاوب عليهم. لو فات دو شونجي لو ريجيم اليمونتير ديالك قرار مهم في حياتك، وقرار كان غير انت يدي، ما تاثرش، ما لازمش تتاثر بالاراء الخارجيه، باسكو كل واحد واش راح يقول لك، كل واحد واش راح يقول لك هذا مليح هذا ماشي مليح. ولا اول حاجه تعلموا تقراو لي زانغريديون. ديما نقولها راح تخلعوا المركبات الكيميائيه السامه اللي يحطوها في الحوايج نتاعنا. كنت وريت ريسامون في انستغرام على لا فيوند هاشي كيفاش نديريها بور برجر، كي تقراو المركبات ولا المكونات تتعجبوا بلي ماشي لحم، فيها الصويا، فيها دي عصير الشمندر، فيها زيت نباتي، واش نديروا بهادو. فتريز اتونسيون اقراو لي زانغريديون، وصدقوني بالك تجيكم صعيبه مع الاول، مي كيما ديما نقول شوفوا رواحكم بعد هذيك ليطاب كيفاش راح تحسوا رواحكم مليح، كيفاش لا ديجيسيون تاعكم راح تتسقم، كيفاش المورال نتاعكم راح يتسقم، كيفاش الميكروبيوم نتاعكم راح يتسقم، باسكو الميكروبيوم متعلق بالمورال. وقلتها في واحده من الحلقات نتاعي، يفو فار سي ان با
صعيب جو سي سا با صعيب بوغ الناس اللي راهم بزاف يكونسوميو السكر وكذا ما يقدروش مي صدقوني سي با ما تندموش عليه اون فوا كتلاحقوا هذيك المرحله اللي تولوا تحسوا فيها مرتاحين. فوالا جيسبر استفدتوا معايا اليوم بهاد لي ديفيرونت سوليوشن اللي نشوفهم لي زالتيرناتيف نتاع الحوايج السامه اللي راهم داخلين في حياتنا. ابداو عطوني اراءكم في لي كومونتير جو ريبوندري. تهلاو في رواحكم نشوفكم في لي زيبيزود ولا فيديوهات جايين. باي باي.